كان في قط صغير اسمه لولو. ضاع عن أمي بالشارع بليلة شتوية باردة. كان عم يرجف من البرد والجوع، وصوته الضعيف عم ينادي كل ما يمر شخص. الناس كانت تمشي وتطنش، لحد ما مرت طفلة صغيرة وسمعته. الطفلة ركضت وحملته بإيدين دافيين، غطته بمعطفها وقالت: من اليوم أنت مو ضايع، أنت عيلتي. مع الوقت صار لولو القط المدلل، بس الشي الغريب إنه هو كمان صار يساعد. كل مرة بيشوف حيوان تاني محتاج كان يركض لعند الطفلة يلفت نظرها. صاروا سوا ينقذوا قطط وكلاب صغيرة من الشارع، وصاروا لولو بطل صغير بقلوب الكل.